السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ما شاء الله. تلك آيات الكتاب المبين. والله شيخ رسالة ما شاء الله. إنا أنزلناه قرآناً عربياً لعلكم تعقلون. سبحان الله سبحان الله. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك. سبحان الله. الله أكبر ما شاء الله عليك يا مولانا. جميل. وإن ما شاء الله ما شاء الله عليك يا سيدي. الله يقويك. وإن من إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر والشمس والقمر. يا سلام. جميل جميل. الله أكبر ما شاء الله. والشمس والقمر
ما شاء الله. الله الله. बहुत खूबसूरत माशाअल्लाह। अल्लाह खूब जज़ाए खैर दे कारी साहब। आमीन तो बोलो यार। ما شاء الله. الله الله. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ما شاء الله. ويتم نعمته عليك وعلى الله. إن ربك رحيم حكيم. سبحان الله. لقد كان في يوسف وإخوته الله الله. إذ قال يوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. سبحان الله. الله الله. بارك الله فيك يا سيدي.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس الناس ملك الناس الناس من شر الوسواس الخناس. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله عليك. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الناس. ما شاء الله. من الجنة والناس الناس. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.